اهلا وسهلا بكم، ان شاء الله تكونوا بالف خير. اليوم رجعت لكم من نهار العيد، نهار الوقفة متاع العيد، نهار اللي ذبحنا الحلاليش. اليوم باش نوريكم نهار كامل شنو عملنا. ان شاء الله يعجبكم الفيديو وتستمتعوا بالتصوير والفيديوهات اللي عملتهم. هني هذوما العلاليش متاعنا، متاعيا ومتاع درس السلافي الزوز. هذاك علوشنا، هذا علوشنا، والاخر علوش سلفي وسلفي الاخر زاد. احنا كل عيد ان شاء الله بقدرة ربي ان شاء الله حيين يا ربي، كل عام حيين انتم زاد بخير. نعيدوا مع بعضنا. هني باش كملنا ذبحنا، كملنا كل شيء، وتوا نغسل في الدوارة. كيما تشوفوا نغسل فيها وكملنا presque كل شيء. نظفنا، خملنا الدنيا الكل ليكم. والعشية من بعد طيبنا الصباح، معناتها عملنا المشوي. هاكم معايا في الفيديو الاخر. ما تنسوش باش تشتركوا في القناة، تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديدي، تعملوا لي commentaire يفرحني، وما تنسوش بربي هاك ال like يطلع الفيديو بربي. ما تنسوش. كيما تشوفوا هني هذيك الدوارة كيفاش كانت راهي في حالة تويكا. كيما تشوفوا نغسل في العصبان طويل، كملت العصبانة الكبيرة والكل، وتوا باش نمصمص العصبان الطويل، المصران الطويل هذاك. نغسلهم، نكمل نغسلها الكل، ومن بعد تالي نرجعو باش نطيبو اللحم ونطيبو المشوي. كما تشوفوا هني كملت الدوارة كلها، نظيفة هي ما شاء الله، ما فيهاش حتى شيء، نظيفة للاخر. وزدت غسلتها بالكتي، انت مستحسن نغسلها بالكتي. هني باش نشوي اللحم. هذا اللحم من بعد ما كملنا قصينا واللحم وذبحنا العلاليش. هني شوينا اللحم في الباربيكيو كما تشوفوا مع بعضنا الكل. هني ودار سلفي ودار سلافي زوز يتسمى. وهني تو كل واحد نحطو له صحن مشوي، نحطو روحه هريسة، شوية سلطة مشوية، ومعها الكسرة، معها خبز وكسرة. هني كملنا تنظيف نص الحوش الكل، وكملنا كسرنا وجددنا، وتوي كان بعد ما كملنا نظفنا الدنيا الكل قعدنا العشية تويكا باش نطيبوا الكسكسي، عشية يتسمى. هني قطعنا الخضارة كما تشوفوا، حطت المي في المكفول، حطت معه اللحم، وزدنا حطينا مع الزيت، حطت روحها كركم، روحها ملح وفلفل اكحل، وباش تحط تويكا الهروس والطماطم. هني حطت زوز مغارف كما تشوفوا هروس، وباش تحط من بعد تالي زوز مغارف طماطم. عملنا في المكفول كما تشوفوا فيه كبير، على خاطر 3 عيال ما شاء الله. ان شاء الله ربي كل عام ان شاء الله حيين بخير، وان شاء الله انتم زاده كل عام حيين بخير وصحة وسلامة يا ربي، وان شاء الله سنين دايمة. كما تشوفوا زدت حطت كعبتين زوز مغارف طماطم كبار، وهكا اللحم عيد عاد واللحم بزايد ما شاء الله. وهني شدت الكسكسي، عملت لها الزيت وبساتها بالزيت وباش تحطها في الكسكاس، وبعد نرجعوه فوق المكفول ونخلوه يتباوخ. ما شاء الله كسكسي العيد ديما يجي حلو حلو برشا، على خاطر بزايد اللحم بالكسكسي ما شاء الله باش يجي. هني من بعد ما كملت تشوفوا كيفاش زدت حطت البصل، حطينا الخضار على خاطر هما من بعد ما غلي شوية اللحم. باش تحط تو الخضار، على خاطر اللحم يلزم يغلي شوي بالقديد. تو تحط في البصل وتحط في السناريا، وبعد تالي باش في التبويخه الثانية نحطوا البطاطا. ما شاء الله كان وصلتوا للمرحلة هذه ما تنسونيش بربي بال like. بعد ما كملت حطت الخضاره، غطاتها كما تشوفوا، presque زوز مقافيل ما شاء الله، خاطر الكسكسي جاها بزايد. تويك من بعد ما بوخاتها حطت لها المنديله كما تشوفوا، ديما نعملوه لها المنديله باش يبوخ فيسع وما يجيش فيه حتى شيء، باش يتبوخ فيسع هكاك. وشوفوا تويكا حطت البطاطا، ومن بعد تالي باش تبوخ الكسكسي وتحط تزيد نعاودو نبوخوه مرة ثانية. تو من بعد ما بس هاتا بالمي صبت لها المي، تو باش تحطها فوق الكسكاس باش نحطوه فوق الغاز، خلوه يزيد يطيب بالقديد. التبويخه الاولى هذيك، وبعد تالي التبويخه الثانية. هني تويكا باش تزيد تبرد وتزيد ترجع من بعد تالي فوق الكسكاس. هني من بعد ما تبوخ الطبيخة الثانية كملناه، توا بديت تنحي فك اللحم باش تخلي المرقة تو باش تذوقها، وبعد تالي تزيد شوية ملح، تزيد تلقى ناقص وتزيد شوية ملح، ومن بعد تالي باش نسقو نحضروه فطورنا. هذا نهار كامل ما شاء الله، نهار العيد كامل مع بعضنا. ان شاء الله عجبكم الفيديو واستمتعتوا به. هني باش تحط رويحه في الكحل في الاخر، ديما تحط رويحه في الكحل يبننها، ومعاهم نحت اللحم والبطاطا والقراع الكل نحتهم باش ما يذوبوش القراع والبطاطا يذوبوا. توا باش تبدا تسقي هذا الكسكسي من بعد ما بردناه، توا باش تبدا تصب بشوية بشوية، كل مرة شوية مرقه كما تشوفوا، ومن بعد تالي تخلطها وبعد تصب من فوق المرقه. هني كملت، دخلت للمرقة الكل، وتو باش تحط تزين اللحم وتحط القرع والبطاطا والحمص تجبدهم وتصبهم، وهذا هو فطورنا وهذا نهارنا كامل مع في نهار العيد. ان شاء الله كل عام حيين بخير، وان شاء الله سنين دايمة، وربي يحييكم لمثاله. هني تويكا باش تحط اللحم. ما شاء الله اللحم بالكسكسي مش كسكسي باللحم، بزايد اللحم ما شاء الله. الحمد لله يا ربي، على خاطر برشا، خاطر حني 3 عيال معناتها اني ودار سلافي الزوز. ديما في العيد هيك، هذا كسكسي العيد يولي بنين بنين بنين. نودكم ونشهيكم. وكان وصلتوا للمرحلة هذه في الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناة، تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديدي، وتعملوا لي لايك فضلا ليس امرا. وان شاء الله عجبكم فيديويا متاع اليوم. نودكم ونشهيكم كسكسي يعمل 66 كيف، ونهير يعمل 66 كيف. جو جو جو، الحمد لله يا ربي. وان شاء الله كل عام حيين بخير، ونخليكم في امان الله في فيديو اخر ووصفة اخرى ان شاء الله.